هسه عندنا تجربة testing of circulator. نجي على الجدول. فهسه المطلوب من عندنا frequency، يعني تزايد بال frequency، وعندنا نوجد S11 و S12. وهذولي عندنا S11، S11 و S22 و S33، ايش مثل عندنا؟ ال friction coefficient، ال reflection coefficient. وعندنا ال S13 و S21 و S32 يمثل عندنا ال insertion. ال insertion. وعندنا ال S12 وال S23 وال S31 يمثل ال reflection. لا، ال isolation. Sorry، يمثل ال isolation. هسه نجي نشغل الجهاز. هسه اكو فد ملاحظة، هاي في حال انه مثلا S21 معناته الاخراج من اثنين، اخراج. ويدخال. والادخال من واحد. ادخال، okay. الادخال نحن عندنا هذا. هسه ايش يريد هو بالبداية؟ هو خلينا بالجدول يريد S11. S11 معناته ايش عندنا؟ عندنا الادخال من واحد. S11 هذا الادخال، الادخال من واحد. Okay. والاخراج راح نخلينا ما اشكال من اي مكان، يعني الاخراج اذا بدنا نقيس 11. Okay، فهسه نبدي اول شيء. فنحن فرد مرة بالجدول راح نشرح، ناخذ ايش يحتاج S11 و S12. S11 و S21. S21 عفوا. S21. S21. هذول نتقي نوجدهم يعني سوا. اي سوا. فايش نخلي؟ الادخال على ال1. والاخراج على ال2. على ال2، ولا ننسى ال match load تخلينه على ال port 3. Okay، بس همين شغله اللخ هاي من عند غير ال band. وهاي عندنا نغير. هسه هون ايش عندنا؟ لازم نخلي على ال SW 1. كان بوقتها قلناها، ذكرناها انه لازم يكون على ال sweep. ال S 1 W 1 بنو sweep. CW 1. فهسه من هون هاي التغيير، هسه CW 2. ونعمل 1. Okay، واضح. وال band مال ال frequency نغيره من هون، فنحن ايش عندنا؟ من 350. Okay، ال band. هاي 140، هاي 300. هسه نبدي نزيد هون من ال up. من هذا ال up. Okay، فنبدي 350. Okay، هاي 350. ايش عندنا؟ minus 3 dB. هاي شنو هذا؟ S 11. S 11. S 12، S 21. نطيق نغيره من هون. من خيره. 0 dB. الصفر. يعني dB. صور النتائج، صور النتائج. نصور النتائج. هاي S 11 وهاي S 21. Okay، هسه هذا ونظل نغير ونغير. بقية نفس الشيء يعني. هسه في حال انه كان عندنا لا، هسه اي شيء. Okay، هسه تظل تغير بالتردد، اسجله. Okay، هسه ايش نريد؟ خليني نجي على ثاني واحد، S 1. S 1 2. S 1. S 1 2 ايش معناتها؟ معناتها الادخال من اثنين والاخراج من واحد. نحن عندنا هذا الادخال، هذا الادخال لازم نحله، يعني يروح على اثنين. ايه، طفينا الجهاز. يعني اذا طفيت ولا ما طفيت. مع الدولة. مع الدولة. محمد. 11 الشهر. ايه، هسه هذا الادخال قلنا وين نخلينه؟ عند اثنين. نحن بدنا نقيس S 1 2. S 1 2، يعني ادخال من الاثنين واخراج من واحد. وال match load لا تنسى. ال match load هو موجود. ايه، على ال port. Okay، فهسه ايش عندنا؟ S 1 2. S 1 2، وراح نطيق نقيس. S 1 2. و S غير من 2. هون هاي. و S 2. S 1 2، والتردد قلنا من 350. ايه، فين ولا؟ Okay، هسه ايش قد عندنا؟ minus 7 dB. Minus 7، و S هذا ايش تمثل؟ S 2 1. لا، S 1 2. ما دام S 1. W 1 يعني S 2 2. عفوا. S 1 2. S 1 2، وهذه ايش راح تمثل؟ S 2 2. Okay، وهون هاي عن طريق هاي تغير. هاي كلمة بالتجربة. هاي خلص. أو زين، خلينا نقول S 3 3. S 3 3 يعني راح يكون الادخال على 3. حتى هم غير. الادخال ما يحتاج. ما هذا يحتاج. الادخال، هذا عندنا الادخال. هذا الادخال. هذا الادخال نجيبه بس فقط على 3. على port 3، okay. وما مشكلة، ال match load نخليه باي مكان. Okay، ولا هذا okay، خليه على port 1. Okay، هاي شكرا. شكرا.